وهيك بنوصل لختام الحلقة. شكراً لكل يلي تابعونا. اعذروا ما شفتوا منا، والى اللقاء. اوكي كات، يعطيكم العافيه يا شباب. شو انتنس الشيء؟ لا برنار ما صدقت كيف خلصنا، لأنه صراحة قعد لي على قلبي هالبروجي. لا مش هالقد انت كمان. قلنا ساعة بنحكي عن كل شيء في مصايب ولا حل. ليك انه حكينا عن كذا حل مؤقت بكم حلقه. يا الله برنار بليز خلص ارجع على برلين. هاي جايز. هلا نائلة من فريق الريسيرش. شو الوضع، كيف حاسين؟ خلص رواق. نادين معبقة شوي مثل ما شايفة، ما بعتب عليها صراحة. ولا انا، انت تعي شوفي فريق الريسيرش عنا بالمكتب شو معبين. يعني نازلين فينا نعاوي من اول نهار ولا خبريه حلوه. انه ليك لو نحن عم نخترعهم للاخبار كنا نهنيها باحلى هابيلي ايفر افتر، بس انه هيدا التاريخ لا. ايه انه ما في يظهر هلا بيتر بان يشيل لبنان من الازمه مثلا، او ساحرة تحول النظام الطائفي لضفدع. بليز ما حدا يبوسها. ايه او انه روبن هود يرد الدولار على 1005. او نكتشف بعد كل هالسنين انه باتمان مسيحي ماروني، نقنعه يعمل رئيس جمهورية ويحل لنا كل شيء في قضايا ونرتاح. ليكي انا بشوف العكس، انه ايه الموضوع متعب بس بحس ضروري نحكي فيه يعني. ليك برنار انا صراحه كثير بحب بس تعطيني رايك، لانه بحسه انه ما بغير شيء على حياتي. بما انه رايي هالقد هامك رح لك بعد شغله. نحن مشكلتنا بلبنان نادين انه الماضي مكمل معنا على الحاضر. بما انه معنا جنابي وقتها عم نعيشه بحياتنا اليوميه. ايه ليك هذا مخيل نعيمه قالها؟ لا زعلانه، يا ريته قالها صراحه. شو رايك نمشي لبرا شوي، عبقت. انه هي همومنا اليوميه لوحدها بتكفي، كيف اذا معطل فوق عبء الماضي بتصير عايش بحاله تشنج وتعب من دون ما تفهم من وين جاي هذا التعب. اقول لك من هيك مشان جيني كتافي كل الوقت. برنار انت شو برجعك؟ يعني اذا بتشوف اليوم الناس كيف عايشين كل الوقت هيك صاروا عابسين كل الوقت، حتى انه عم يسهروا وينبسطوا هيك عم بيكونوا كل الوقت. يعني نعمتها نحن هيك. برج الجدي؟ انا جدي شو بوش جدي؟ لا ولا شيء، بس هيك انه عم اقول بس. اوكي. يعني مثلا اذا بروح عند حكيم نفساني انا اليوم بقول له مش عم بقدر نام من القلق، على الارجح يسالني عن حياتي ليفهم جذور هيدا القلق. هيدا اللوجيك، بنفهم الماضي تنعالج الحاضر. نحن بلبنان عم نعالج العوارض بدل الاساس المشكله. يعني اذا العوارض هن قله نوم وقلق، نحن عم ناخذ حبه كل يوم لنسيسر حالنا، بس تيجي تحكي مع حدا بالموضوع دغري الكل بيعبق، لانه ما في منتل سبيس الكافي لهالشيء. مثل هارد ديسك كمبيوتر، يعني اذا ما بتمحي عنه قصص كل فتره والتانيه قد ايه بده يخدمك؟ نظريا انا معك 100%، اوكي، بس عمليا على الارض يعني شوي صعب تطبق اللي عم بتقوله، لانه القصص يعني بالحقيقه معقده اكثر من هيك. انه خذ اكزامبل الحكيم النفساني اللي انت هلا حكيت عنه. اول شيء وين لقيت حكيم نفساني شاطر؟ عم بسال كرمال وحده صاحبتي مش شيء. ثاني شيء اوكي، حكيم نفساني بتروح لعنده انت، يعني هو ما فيها حكمك غصب عنك، بدك تكون انت مقتنع انه بدك علاج وتطلبه للعلاج. قناع الدولة بلبنان أو حتى الناس يعني من عائلتي وجر إنه يرجعوا يفتحوا صفحة الماضي ويقروها ويتصفحوها ويستخلصوا منها العبر. إيه نو واي. ليه لا؟ لأنه برأيي ما في نية إنه يعالجوا شو صار، وفي النية إنه يلوموا بعض، عرفت؟ ولا حتى في النضج إنه يراجعوا التاريخ بموضوعية. يعني أصلاً مش قادرين يتفقوا على هوية لبنان. لك شو هي هوية لبنان؟ ليش هالقد صعب يعملوا إجماع عليها؟ من هيك برأيي كثير مهم نعالج المشاكل قبل ما تصير من الماضي. بعدين بصراحة اللي صار بلبنان منه هالقد سبيشل، يعني سوري بس وي ار نوت سبيشل. في كثير بلدان مرقت بمشاكل ونزاعات بتشبه اللي عم نمرق فيه، بس هن قدروا يتخطوا ويعالجوا مشاكلهم بعكسنا. عندك مثلا ايرلندا الشمالية، انه هول الجماعة مرقوا بنزاعات طويلة عريضة، رجعوا بعدين عملوا اتفاقية سلم وبنيوا سردية في بقلبها مخاوف الفريقين المتنازعين ومش الحال. في كمان رواندا، افريقيا الجنوبية. ايه بنعرفهم هول كلهم، انا قاري كثير كتب. اللي كنت عم قوله انه نحن مش بس تعايشنا مع المشاكل، لا انتخبنا لها وجوه وبقينا نجدد لهم عمر سنين. انه هالشي وصلنا لمشاكل بنيويه انه كثير بحاجه تتعالج وبعدها مكفيه لليوم. مثل شو؟
انه اوضح من الازمه الاقتصاديه، انه صراحه يعني لو عالجنا موضوع الاقتصاد وعملنا حل بنيوي اقتصادي بعد الحرب ما كنا وصلنا لازمه واضح انه ما في مهرب منها. او انه لو تحددت هويه لبنان فعلا لتجمع الكل ما كنا وصلنا لهون، مش انه منطقه وناسها بسمنه ومنطقه وناسها بزيت. طيب كيف تتخيل هوية لبنان؟ مرة ختيارة مراهق ابيض ادمية عندها خبرة بتهور بتستعمل بيعمل اكل طيب. عن شو عم تحكوا؟ عن هويه لبنان عاد. هيدا مثلا هارد ديسك فول مفحم. ليك انه انا معكم في انقسام واضح على تاريخ لبنان، بس انه الخبريه الحلوه انه لا انا ولا انتم مضطرين نكتبه، لانه بكل بساطه مش شغلتنا. برنار انت اكيد ما شغلتك تكتب تاريخ، يعني وقت اجتك الفرصه نزلت بات من على قصر بعبده. انا بشوف انه متى بتتامن اراده على صعيد مؤسسه انه نحكي بالماضي ونطورق احداثه، المؤرخين هن لوحدهم بيعملوا واجباتهم وبيلاقوا حلول، منا قصه مستحيله ومش اول بلد بيقطع بهيك شيء. طيب كيف تتأمن هالإرادة على صعيد مؤسسة؟ بوجود الناس الصح بالحكم وبمؤسسات الدوله. وصلت على بيت القصيد. وكيف بتجيب الناس الصح إذا أكترية الشعب من أهل وجر بعضهم بينتخبوا جيل الحرب؟ ايه انه انا مرت عمي باخر انتخابات سالت اذا الياس سركيس نازل. خيي ما في شك انه جيل اهلنا بعد ما تخطى الحرب الاهليه، وما بعتب عليه صراحه انه ترومه 15 سنه ما بتروح مجرد فتحت مطعم بالداون تاون وحطيت قدامه حمام ابيض ودبكت، عرفت؟ بدها عمل مؤسسات جده ومصالحه وطنيه حقيقيه و 100%. بعدين اذا بتفكر فيها نحن كل تاريخنا مصايب، يعني ليترلي كل جنريشن بتكبر بلبنان بتكبر عم تغني رجع يتعمر لبنان، صفينا مقضينا بالورش عم نعمر كل الوقت. اي ورشه برنار ايديك انعم من بنتي حبيبي، ما بتعرف الشاكوش انت اذا شفته. نادين ظهر قطع الاوتوستراد شوي ورجعي. طيب ما جاوبتني، كيف بجيب الناس الصح على الحكم إذا أهلي بعدهم عم ينتخبوا جيل الحرب؟ خيي منقنع الناس حوالينا انه ما تخاف من الوجوه الجديده. انا بشوف انه كل واحد منا في يلعب دور بسيط بس مهم، بركي على طاولة الاحد مع اهله، في يقرب وجهات النظر بموضوعيه. لازم نحكي له انه هو الزعماء عندهم خبره، ايه بس خبرتهم خبره حرب مش خبره اعمار وسلام. ايه بس يعني صراحه مش الحق بس على الجيل الكبير، في ناس من عمرنا بعدهم عم ينتخبوا نفس الوجوه. 100% هن كمان. الجيل الجديد لازم يبلش يتابع سياسه على بكير ليعرف مين ينتخب، ولازم كلنا نتعلم نبلش ننتخب مشروع بغض النظر مين وراه. بدك ما تواخذوا على ايجابيته للصبي بس لانه عايش ببرلين. طيب عم فكر بركي أنت بتجي بتحكي أهلي على الغدا نهار الأحد. افكر بركي لا. طيب نادين أنت شو رأيك بالموضوع؟ انا هيدا الاحد كثير مشغوله. اوكي انه كل واحد منا عنده حدا بعائلته بعده ممسك بالماضي بطريقه او باخرى، وبيعرف حدا من جيلنا انه ما بيتعاطى سياسه ومنه فايت بهذا الجو، بس السؤال هو اذا ضليتك عايش بالبابل تبعك وما عم بتتابع سياسه، يا هل ترى بتكون عم تضر حالك ولا عم بتفيد حالك؟ انا ما عندي جواب، يعني انه اذا ناطريني انا جاوب، انا ما بعدنا عم نحكي عن هويه لبنان. يعني حتى هيدا الجيل الجديد اللي ضايق خلقه انه اذا شوي اعتمد اسلوب محاسبه ومساءله فينا نعمل طريق كتير احسن للمستقبل. بعدين في كتير مبادرات بتخلينا نحس انه رواق فينا نفهم الماضي والحاضر وبنقدر نعمل قرارات واعيه بلا بارازيت من سرديه المنظومه. هلا كلنا ضايق خيرنا وعايشين حالة إحباط ما عدا برنار لأن عايش ببرلين. لك شيل برنار على جنب، خلينا نعطي كريدت لهالجيل الجديد، لانه بصراحه انه صار فهمان انه التغيير ما بيصير كل 4 سنين مره، انه بنتخب بعدين يلا هايبرنيشن، انه صرنا بنعرف انه بدنا نلحق مشاريع قوانين تشبهنا. بعدين حتى الجيل الجديد اللي بعده مآمن بالاحزاب القديمه انه بيقدر يطالب نوابه بالتغيير. لا انا بوافق على كل شيء عم تقولوه باي ذا واي، كلمه كلمه، بس بفتكر ضروري نوقف هون لانه الجو صار شوي كرنج، وايجابيتكم مع انه بمحلها عملت لي شوي مغص. انت لازم تعرفي انه برنار ارتيست، فوقت حياته تصير شوي حلوه ببطل لها معنى. صح بنسى. مزبوط انه بال 2012 ربح لوتو بس رفض الجائزة. ايه وبال 2017 ترك صاحبته لأن العلاقة كانت كتير بيرفكت. حرام مرة أمه قالت له إنه بتحبه قام عرض حاله للتبني.
ايه ومرة ضيفوه شوكولا قام قرقش ازاز دغري من بعدها تيشيل الطعمة. مرة سافر قام قد ما انبسط بالسفرة عمل حادث قصداً لحتى يعمل كوما وينسى السفرة. إيه انه بصدق انه بيعمل هيك شيء صراحة. مش شي بيشبهه يعمل هيك شيء.